السلام عليكم في قناة فيديو فين خديجه. ان شاء الله في هاد la vidéo غادي يكون التتمة ديال الفيديو اللي فات، اللي ما شافوش يرجع يشوفوا. بطبيعة الحال غير كاينه غير الافاده. المهم بدا في هاد la vidéo بغيت نقول لكم شنو هما الاساتذة اللي تبعت معاهم في الجهوي. Alors نبداو بال français اللي كنت هضرت عليها في الفيديو اللي فات وركزت عليها صراحة بزاف. بالنسبة لل français، استاذه وحيده اللي تبعت معاها واللي هي قناة تفوق بامتياز مع الاستاذة خديجه. بالنسبة ليها هي راه دايرة جوج ديال القنوات. القناة الاولى كتهضر فيها كي ديال كتشرح فيها les chapitres والاسئلة ديالهم et cetera، والقناة الثانية دايرة فيها خاصة ب la production écrite، بالجهة ديال ال production écrite، كتوريكم شنو هما المنهجيه، شنو خاصكم ديروا، شنو ما خاصكم ديروا. قناتها مفيدة 100%. وطبيعه الحال راه الاغلبية فيكم غادي يكون عارف هاد القناه، قناة تفوق بامتياز، لحقاش صراحة هي number 1 عندي انايا بين القنوات عندنا في المغرب ديال ال français، خصوصا ديال الباكو جهوي. كتقري مزيان، والمفيد فيها واللي زوين فيها بزاف هو ان مثلا الا بغيت تقرا chapitre par chapitre و page par page في ال roman اللي عندنا مثلا في la boîte à merveilles، شوف معايا تبارك الله قداش طويله، ولكن هي قراتها معنا. اللي بغى يقرا صفحة صفحة راه شرحها كاملة وصفحه بصفحة بالعربية وبالدارجه نيت الا بغيتوها، كتفهموا مزيان مزيان. اللي بيقراها صفحة صفحة يعني نقدروا نقولوا باقي الوقت الا بغيتي، ولكن خاصك تعطي l'attaque تقراها بصفحة بصفحه، وكدير لكم les résumés ديال كل chapitre. هادشي اللي زوين فيها، ال résumé كل chapitre، وكل chapitre نيت كدير ليه الاسئلة ديالو، والاسئلة ديالو محتملين انهم يكونوا في ال régional. Alors ضروري خاصكم يكون عندكم ورقة ولا كتاب، كتاب نيت خاص يكون عندكم كتاب، دفتر زعما، وتبداو ديروا فيه les résumés ديال كل chapitre، وكل chapitre نيت فما تحطوا ليه ال résumé ديالو ديروا les questions اللي كيتحطوا فيه. ولكن ضروري خاصكم تضبطوا هذاك الجدول، لحقاش ما يمكنش لكم تزقلوا النقطة فيه، هذيك ديال l'auteur ولا le nom ديال ال roman et cetera. هادشي اللي كاين بالنسبة لل français. بالنسبة للتربية الاسلامية والاجتماعيات، ما صراحة ما كنتش كيف ما قلت لكم ما تبعتش مع حتى شي استاذ، ولكن ملي قلبت لقيت واحد صراحة مزيان، واحد الاستاذ صراحة لقيت جوج ديال الاساتذه. واحد سميتو صهيب المولح، صراحة كيقري مزيان حتى هو. اللي زوين فيه هو انه ما كيعطيكش غير كيهضر وصافي، وانت الحفاظه فعلا الا هضرت الا حفظتي بطريقة عادية فراه ما يدخل لك حتى شي حاجة وغادي تمل. هو كيبقى يشرح لك داكشي مزيان بحال كيهضر بحال غير كتعاودو، فهمتو؟ كتحاول كيخليك انت تتخيل داكشي اللي كيقول في دماغك. وكيشرح حتى الاجتماعيات، التربية الاسلامية الاجتماعيات بجوج. وبالنسبة الى ولكن هو ما كيديرش ملخصات، ولكن الا بغيتو الملخصات خاصكم تمشيو عند الاستاذ الثاني اللي هو دريس.com. صراحة هو كيشرح مزيان، والحاجة اللي يمكن ما تعجبكمش فيه هو انه كيزرب في الهضرة. هادشي بطبيعة الحال ماشي اشكال وماشي مشكل، هذا ماشي عائق، لحقاش يمكن لكم تعاودوا الفيديو من الاول وتبداو تكتبوا. اللي زوين فيه هو انه كيدير الملخصات ديال التربية الاسلامية نفس ديال صراحة هو كيخدم جميع المواد. الا جينا نشوفوا كيخدم جميع المواد، ولكن بالنسبة للجهوي خاصكم تركزوا معاه على الاجتماعيات والتربية الاسلامية، لحقاش كيدير تلاخيص زوينين. والحاجة الزوينة اللي فيه هو انه كيدير les audios في التربية الاسلامية وفي الاجتماعيات باش تحفظوا معاه. كيدير des audios، كتمشيو تدخلوا ل description وكيبان لكم le lien باش تدخلوا لك les audios وكتقراوهم، كتبداو تسمعوا ليهم كل مرة تسمعوا ليهم بحال كتسمعوا شي اغنيه، وبطبيعة الحال غادي تحفظوا ان شاء الله. وبالنسبة للعربيه، العربية ما صراحة ما قلبتش عليها على حتى شي استاذ. من الافضل انكم تقلبوا على شي استاذ، لحقاش في الاضرابات ما كاينش اللي يعاونكم في القسم. انا باقي ما قلبتش، الا لقيت ان شاء الله راه غادي نقول لكم شي فيديو قادم. الا استفدتوا من الفيديو ما تنساوش تحطوا like والاشتراك في القناة وتخلي لي تعليق زوين، واللي ما فهم شي حاجة يقولها لي، واللي بغى شي حاجة مرحبا بك في قناتنا، مرحبا بكم في قناة تفوق بامتياز. تانا قناة تفوق بامتياز، مرحبا بكم في قناة with your friend خديجه. تيق راسي، يلا.